Photoshop Illustrator and After Effects with السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد شوقي. النهاردة هنعمل ان شاء الله هتعرفوا ازاي في الدرس ده انكم مثلا تستخدموا التول اللي هي بتاعة الكلون ستامب والهيلينج. طبعا في ناس بتشوفها بس مش عارفين بيعملوا بيها ايه احيانا، وفي ناس عارفين يعني برضو زيادة حلوة يعني مش وحشة. ماشي. طبعا انت بيبقى عندك صورة مثلا يعني عندك زي دي كده، ده حمام لقيته عندنا محطوط كده في الشارع. كنت انا مصوره من فترة يعني. المهم، طبعا انت لو عندك صورة مثلا وصورتها وانت متصور، مش هتحب يكون حاجة زي كده جنبك يعني. تمام. فالنهاردة ان شاء الله هتعرفوا ازاي تشيلوا الحاجات ديت. آه، الموضوع ده عايز مثلا ذكاء. انت هتحس ان الصورة بتتبهدل منك، بس انت كل ما بتبهدلها كل ما هتصلحها وفي الاخر تظبطها معاك. تمام. طبعا هنبدأ بالكلون ستامب. تمام. التول دي مش هتعمل كده تمسح. التول ديت انت بتاخد مثلا، يعني انت عايز تكمل يعني مثلا الصورة الحمام ده نص محطوط في حتتين، نص محطوط ورا الدكان ده. تمام، يعني قدام الدكان وموجود على الارض. انت هتاخد مثلا حبة من هنا وحبة من هنا وتشيل، حبة من هنا وحبة من هنا وتشيل. هنبدأ وتشوف. تمام. انت طبعا لما تضغط هيظهر لك الزرار الايرور ده، هيقول لك انك لازم تضغط الت وكليك to define a source point. هتعمل انت الت، هيظهر لك الشكل ده، هتختار الحته اللي انت عايز، المصدر اللي انت هتعمل منه معلش، المصدر اللي انت هتعمل منه الصوره. نبدا مثلا خدنا الحته دي. تمام. هتلاقي الصوره بص عملت ازاي، انت اخدها في ايدك. طبعا افضل البرش ديت، تضغط كليك يمين. تمام. انت معاك الصوره زي ما انت شايف كده، تضغط تاني اهو. تمام. تفضل عامل كده اهو، تاني تاخد من هنا تاني تنزل بيها، تاخد هنا حبه تنزل اهو. لا الصورة مش بتبوظ، هي بس انت هتصلحها وهتيجي معاك واحدة واحدة. الموضوع سهل بس عايز ذكاء. ممكن نكبر شوية. تمام زي ما انتوا شايفين كده. حاولوا انكم تاخدوا من بعيد عشان تبقى ايه، تتحكم كويس فيها. اهو من هنا مثلا، وانا ابدأ هنا اهو كده. تمام. خلصنا اول جزء. زي ما انتوا شايفين الصورة بدأت ايه، تتظبط. تمام اهو. طبعا في فوتوشوب جديد نزل اللي هو CC 2015، ان شاء الله هبقى انزله واجيبه واحط اللينك بتاعه، وهنشتغل بيه الفترة الجاية عشان في، وبالذات التول ديت. التول دي هتبقى متطورة جدا فيه. انا شفت يعني زي توتوريال ليه الناس بتستخدمه كده. بجد جبار من الاخر، يعني حاجة فخيمة. تمام. نيجي هنا، تاخد جزء من هنا كده اهو، تاخد حبة من هنا كده، ناخد جزء من التول ده اهو. تمام. ممكن ناخد حتة زي دي كده من هنا. تمام. زي ما انتوا شايفين اهي. مفيش حمام تاني. معلش اهو. خلاص الحمام قاعدة راحت. تمام. ممكن تشيل اللوجو ده نفس النظام كده برضو اهو. اخدت جزء من هنا، هنا حبة تاني هنا، بس كده. زي ما انتوا شايفين. معلش يبقى في فلاتات، انتوا بس هتراجعوا الصورة هتلاقي في فلاتات انتوا هتبقوا تظبطوها. تمام.
متقلقوش الصورة مش هتبوظ. بالعكس يعني. آه كده خلصت ديت اللي هي الكلون ستامب. ممكن تستخدمها في اي حاجة في اي صورة. المهم انك بس تفهم ايه اللي انت هتعمله، ما بتبقى عارف الزوايا بتاعت الصورة ازاي، انك تاخد الجزء ده عشان تداري بيه الجزء ده. تمام. ده كده الكلون ستامب. هنيجي على الهيلينج وبتستخدمه الناس بتستخدمها في ايه. انت ممكن تستخدم الهيلينج في النظام ده بس مش هتبقى زي جودة الكلون. نيجي بقى نستخدم اللي هو الهيلينج سبوت او سبوت هيلينج براش والهيلينج براش تول. بس طبعا احنا هنستخدم دي عشان دي ملهاش لازمة في الموضوع ده يعني. طبعا الناس مستغربة. هتشوف دلوقتي. اهم حاجة الاوبشن اللي فوق ده لازم تكون سيمبل اول لايرز كونتاكت اوير. تمام، ملناش دعوه بدول. اهم حاجه تكون نورمال. المود بتاع البراش تكون نورمال مش كلر، عشان انا الدرس اللي فات كان كلر. حتى لما استخدمت التول ديت بعرضها اتلخبطت وما بقتش تعمل حاجه. النورمال هو اللي بيبقى مستخدم المود الصح. اهم حاجه حجم كمان البراش علشان ما تبوظش حتت، عشان البراش مثلا انا اعمل هنا زي ما انت شفت كده. اهم حاجه الحجم بس عشان ما تجيش في حتت وتيجي ايه تبوظ. نيجي هنا تضغط اهو، اهي بدأت الحاجات تختفي. تمام زي ما انتم شايفين اهو. عشان طبعا بيبقى في مثلا ناس متصوره صور وبتلاقي بعد الصوره ما تتصور مثلا عنده حبايه حاجه، عنده تعويره عايز يشيلها، ممكن يستخدم البتاع دوت وسهل وممكن اي حد يعملها. مش فكره، مش حاجه عاليه يعني عشان محدش يعملها. اي حد ممكن يعملها. ممكن تشيل بيها نمش كمان، بس طبعا النمش ده حاجه مش وحشه يعني. تمام. تتجبر البرش في حتت وحتت علشان ما تعملش منك. احنا ممكن لا، اصل الهيلينج دي مشكلتها انا ما بستخدمهاش ليه هقول لكم بس بعد ما اخلص اللي في ايدي دي. تمام كده. طبعا مش محتاجين ان احنا نشيل النمش عشان ملوش لازمه ان احنا نشيله يعني. مش تمام. نكمل. آه في السمادج تول. احنا كده مثلا شلنا معظم الحاجات اللي احنا عايزين نشيلها. طبعا بيبقى في مثلا انك تنعم البشره. لو انت شايف ان لسه في حاجات زي كده ممكن تدمج الاتنين دول. تضغط كنترول وتختار الاتنين، تضغط مرج. تمام كده تعمل سمادج. ما تكبرش التول عشان تتحكم فيها اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. اهو تمام. تشتغل واحده واحده عشان الصوره ما تبوظش، عشان ما تبوظش منك. تمام بالراحه خالص. اشتغل في اتجاه الرسمه، اتجاه الصوره اقصد، معلش انا اسف. طبعا في حاجه اسمها الريتاتش بستخدم فيها السمادج والحاجات ديت. ان شاء الله هعمل درس على الريتاتش كامل. ان شاء الله يعجبكم يعني. اهو بس كده خلاص كده اهو. طبعا موضوع سهل جدا. اتمنى انه يكون عجبكم الدرس، وان شاء الله يعني تستنوا مني حاجات تانية. الكومنتس طبعا شغالة. لو احتجت اي استفسار، احتجت انك تسأل عن درس، احتجت عن ان اعمل لك درس،
موجود وبرد على الكومنتات كلها، يعني متقلقوش. ايه تاني؟ ما تنسوش طبعا دعمكم مستمر، وشكرا جدا للناس اللي بتدعمني والسبسكرايبرز اللي زادت. واتمنى ان شاء الله ان افيدكم طبعا. وبس كده، شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.